تخيلوا لو يفزع الجار للجار في مجتمع حاقد وغاضب ومشحون، وتخيلوا لو تلتفت كل الأنظار للمشهد اللي وقفت دونه عيون، وتخيلوا لما رح الحرب تندار ما بين حكام العروبة وصهيون. اليا متى نستقبل ذنوب بعذار، واليا متى نستنزف جروح بطعون، نتبع خطى تيار ونصد تيار، نبعد عدوان المسلمين يدنون. لو كان بقلوب العرب صبر وصرار ما كان سووا فيكم اللي يسوون. بهمالكم بدلتم الثار بالعار، بعتم تراب القدس وانتم تشوفون. حنا كذا بمعارض الراي شطار لين استوى بالمجد عالي ومطمون. من كثر ما كنا نجامل ونحتار صرنا نخاف نعارض اللي يقولون. القدس تصرخ والسماء تحصد أعمار، والدم ينزف والأرامل يموتون، والرواح تسلب سلب وأعصاب تنهار، وأطفال تعدم والبشر ما يحسون. 50 عام نحارب الشرك بحجار، وبسكوتنا نبني عمارات وحصون. ننسى وكنا اللي حصل شي ما صار، نسكت وكما بيننا شخص مغبون. لنشربوا من دم الإسلام كفار، وبعروقنا صاروا يروحون ويجون. استضعفوا لنضعفوا كل الأقطار، ساقوا غضبهم والأوادم يصلون. يستدرجون العزة للسمح الأبرار، يستمتعون بقتل الأطفال بالهون. ما كنا هلا شعب مخلوق غدار، في قلب لا ساكن ولا هو بمسكون. بالذل ما تلقى على صيته غبار، كبارهم واطين وصغارهم دون. لا بارك الله فيهم صغار وكبار، ولا جمع الله شملهم وين يسعون. وما تنطفي شمس الحقيقة ولو جار، فينا زمان الذل والضعف والهون. ودام الفشل والضعف ثلثين الأضرار، لابد ما نضحك ولابد يبكون. وإن كانت قلوب العرب تنذر انذار، ليش نتجاهلهم وهم يستبدون؟ الناس قالت حارب النار بالنار، وما الله خلق للآدمي عمر مضمون. وإن كانت الفزعة من أحرار لأحرار، حنا البروق اللي غدت سحب ومزون. وحنا السكوت اللي سبق عصف وعصار، وحنا أسباع الكون يا لعنة الكون. وحنا عرب والعرب ما تترك الثار، بأفعالنا ما هي بقولة يقولون. نزعل ولكن بزعل دمنا حار، نفزع ليا شفنا العذارة يصيحون. عقالنا معهم من العلم مقدار، ومجنوننا ينطح 80 مجنون. يا شعب يا ثاير ويا شعب مغوار، هون من أسباب المعاناة وتهون. اصرخ على كل البشر وجه رجهار، وخل اليهود إن ما دروا عنك يدرون. واجمع شتات الوقت تذكار تذكار، واذكر مواقف كل طاعن ومطعون. حارب بدين الخالق النافع الضار، واستذكر الرحمن وبليس ملعون. اطرد من الظلة عدوين الأذكار، ونجوك ولا جعلهم ما يردون. ورح قلهم حنا على كل مشوار، وذوقوا مرارة نصف ما تستحقون. وإذا رضيتوا قولوا الوقت دوار، وإذا زعلتوا سووا اللي تسووه.